ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ النهارده بقى انا جايبه لكم افكار جميله، حاجه كده هتعجبكم. شايفين الكيس الجميل ده اهو؟ انا مقزقزه فيه لب اهو، شايفين؟ ايوه، اللي خايفه على شقتها ومنضفه عشان العيد لبسي عيالك كل واحده كيس كده اهو. بصوا، وتفتحوه من اهو من على البق كده اهو، كده اهو. ونعمل ايه بقى؟ اهو كده اهو، ونجيب اللبايه ده اهي. شايفين اللبايه الحلوه دي اهو؟ بتتقزقز كده اهو، اهو اهو كده اهو، كده اهو على طول تتف كده. امال ايه ده؟ هقولولك الشقه؟ لا، بالشبشب، بالشبشب اهي. الخرمه اهو، دخلي اللبايه كده اهو اهي، بتف كده اهو. بصوا بقى، بصوا بقى، لا سحر ولا شعوذه، اي حاجه عايزه تاكليه. قولي يا حبيبتي ريحي دماغك، حتى جوزك لبسيك يسعد؟ لا مش عيب، لبسيه. امال يبهدلك تعبك وشقاكي. بصي الترمسايه، شفتي الترمسايه الحلوه دي اهي اهي كده اهو اهو. حصل حاجه؟ لا. ادي اللي بعدها اهي اهو اهي. بصي اهي، بصي بصي بصي، جميله خالص اهي. حصل ايه بقى؟ جالك دف؟ مش لابس كمامه عشان كورونا؟ ايه يعني ما يلبس كيس زيه زي الكمامه؟ لابس كمامه خرمي له خرم فيها ولزقي له حته كده من تحت اهو. سله ايه؟ مهملات اهي يا حبيبتي. تيجي تريحي نفسك بعد كده تروحي فكه الكيس اهو. بصي سهل خالص اهو. بصي اهو، حتى شبك في الحلق. بصوا مش مشكله، بصوا اهو، جميل خالص. ممكن تمشي بيه كده لحد ما تروحي عند الجردل فيها حاجه